السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو هادي تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نشوفوا لينيون دو دو انترفال. في لا فيديو اللي فاتت شفنا الانترسيكسيون، دابا غندوزو لينيون. الا رديتو معايا في لي زيكزامبل، خديت لي زيكزامبل هما نيت لي زانترفال اي و جي. خديت 3 تاع لي زيكزامبل كندوي بالنسبه للينيون. خديت 3 تاع لي زيكزامبل وخديتهم ميم اكزامبل اللي درنا في الانترسيكسيون. مزيان. دونك نبداو بعدا شنو هي الديفينيسيون تاع لينيون دو دو انترفال. دونك عطاونا في الديفينيسيون اي جي دو انترفال دون ار. قالوا لنا لي ريال كي سون دون اي ou dans G sont dans l'union des intervalles I et G. هاد الانترفال هذا il sonnote I بحال ديك U، هذيك لينيون خدينا الحرف الاولاني دونك I union G، وهذاك الرمز U كنقراوه union. دونك ندوزو ليكزامبل باش تفهموا مزيان. دونك بالنسبه ليكزامبل الاولاني عطاونا I و G، هذه هي I وهذه هي G. فايت كونستروينا درنا الريبريزونطاسيون تاع اي وتاع جي. دابا غنمشيو نشوفوا شنو هو الانترسيكسيون. دونك غتكتب اون، غدير هاد الريبريزونطاسيون هادي، غدير الور اي انيون جي ايكال. مزيان. دابري لا ديفينيسيون شنو هو لينيون؟ قالوا لنا هما اش كنجمعوا في هاد لينيون. عندي جوج تاع لي زانترفال ملي كندير ليهم لينيون كنلقى عاوتاني انترفال. هاد الانترفال اش كنجمعوا فيه كاع لي زيليمون اللي كاينين في اي و جي. سمعتوني؟ بالنسبه للانترسيكسيون كنشوفوا فين كيتقاطعوا، فين كاين الانترسيكسيون اونتر اي و جي. بالنسبه للينيون كنديروا فيه لي زيليمون كاملين اللي كاينين في اي وفي جي. دونك اشنو هما لي زيليمون اللي كاينين في اي و جي؟ هي من موان 3 حتى بلس لانفيني. دونك هي من موان 3 حتى بلس لانفيني. بلس لانفيني قلنا لكم هذه ديما خارجه، وبالنسبه لموان 3 هاد موان 3 فوقاش غنديرها داخله. الا كاينه في وحده فيهم، الا رديتو معايا الموان 3 راه ما كايناش في لانترفال جي، وما كاينه حتى في لانترفال حتى في اي راه ما كايناش 3. دونك 3 غتكون خارجه. مزيان. بالنسبه ليكزامبل الثاني، عندنا هذا هو اي وعندنا هذا هو جي. دونك اشنو هما لي زيليمون اللي كاينين يا في اي ولا في جي، معنى اخر كلشي هما شنو؟ هي من مولا فيني طال 10. دونك غنكتبوا اون هادشي، ونقدر نديروا هاد الريبريزونطاسيون. غنقول في الاخر نوصل هنا الور، غير هنا عوض ما ندير لانترسيكسيون انا غندير لينيون. دونك اي انيون جي ايكال اشنو هما لي زيليمون اللي كاينين يا في كلشي؟ هي من مولا فيني طال 10. مولا فيني ديما خارجه و10. هنايا ملي كنشوف بالنسبه للانترسيكسيون واش داخل ولا لا، باش ندير شي غيال واش داخل خص يكون في لي زانترفال بجوج. بالنسبه لهنايا يكفي انه يكون في واحد فيهم. دونك هنا 10 راه كاينه في الانترفال جي. دونك هنا راه 10 داخله، دونك حتى انا غنديروها داخله. مزيان. بالنسبه ليكزامبل 3، دونك alors I union J égale. دونك هنايا الا رديتو البال ما يمكنش ندير موان 5 10. دونك هنا شنو غندير؟ غادي غير دونك ها هو الانترفال اي هو اللي بالحمر، هو الانترفال جي هو اللي بالكحل. مزيان. دونك هنا الا لاحظتوا ما كاينش الانترسيكسيون هو لونسومبل فيد. دونك هنا لينيون ما يمكنش يتبسط، هنا لينيون ما يمكنناش نبسطوه. دونك واش غندير؟ غير غادي نعوض اي و جي ونخليهم. دونك هي من شنو هي اي؟ هي 0 10 انيون جي اللي هي موان 5 موان 1. الا رديتو الملامه على هاد لينيون هذا ما يمكنناش نبسطوه. دونك شنو هو لينيون تاع هذا؟ هو هذا غير غادي تعوض اي و جي وغادي تحبس. مزيان. ندوزو دابا للرومارك. تبعوا معايا في ديك لا رومارك عافاكم. دونك عطاونا سوا اي جي دو انترفال دون ار ولا دو ار. قالوا لنا
عافاكم حاولوا تعقلوا معايا كاتش. دونك عندنا واحد الاكس، واحد ليليمون اكس appartient l'union اي union جي. المعنى تاع هادي هو ايكيفو هاد الكتابه هادي، الكتابه الاخرى اللي متكافئه مع هادي هي هادي ايكيفو هنا ملي يكون اكس ابارتيان لينيون. شنو المعنى تاعها؟ دونك هاد اكس يا ابارتيان لاي او ابارتيان لجي. دونك اكس ابارتيان لاي او اكس ابارتيان لجي. مزيان، نمشي دابا لانترسيكسيون اكس ابارتيان لاي انتر جي ايكيفو هاد الكتابه غنديروا لواحد الكتابه اخرى متكافئه معها ايكيفو اكس ابارتيان. دابا هاد اكس كاين في الانترسيكسيون، دونك هاد اكس المعنى تاعها هي اكس ابارتيان لاي اي اكس ابارتيان لجي. مزيان، شوفوا معايا ديك لا ديفينيسيون تما. دونك في لا ديفينيسيون شنو عطاونا؟ عطاونا سوا واحد الاي، هذاك لانترفال ا بي، لانترفال فيرمي ا بي سميناه اي. هذاك لانترفال سواء كان فيرمي ولا اوفير، يقدر يكون فيرمي يقدر يكون اوفير بحال هكا، ما كيهمناش واش فيرمي ولا اوفير. تيلكو ضروري باش ديما ملي كنديرو انترفال ديما هاد ليليمون هذا خص يكون انفيريور هذا. مزيان، دونك اول حاجه غنديرو لا ديفينيسيون ما هو لو سونتر. دونك لو سونتر تاع هاد لانترفال هو هذا، هو دونك لو سونتر دو اي شنو هو ا بلس بي سور 2، هو هاد البورن بلس هذا سور 2. مزيان، لا لونغور دو اي شنو هو البور الكبير موان الصغير بي موا ا. وبالنسبه لو غايون لو غايون دو لانترفال اي شنو هو شنو هو لونغور سور 2، دونك هو بي موا ا سور 2. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم لونكادرومون دان نومبر ريال. غنديرو لا ديفينيسيون و ابري غادي نابليكو لا ديفينيسيون في هاد لابليكاسيون هادي اللي فيها ليكزيرسيس ا و بي و سي. والله يعاونكم وطلعوا بريسون.